عدد من الاشخاص اللي يحملوا الشعار النقابي، اللي يحملوا الصفة النقابيه والعمل النقابي منهم براء. هذوما ناس يتمعشوا، عاملين شبكات تمعش، شبكات سرقه، شبكات دعاره وصلت في خطوط تونسيه، وانا شاد صحيح في الكلمة هذه لان وجهت حتى للقضاء في كاتهامي لبعض. باش يقابلوني نقابات، يجيبوا لي الناس اللي هما ماهمش ولاد Tunisair، يعملوا لي sit-in à deux pas من ال salle d'opération اللي هي risque، هذه فيها risque sécuritaire. Subscribe يا غليم.